ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده؟ انا مفيش حد يعرف يكسبني في العالم. بصوا يا جماعه، فادي من اخر مره كسرت ودخلت كل الكور وهو حالف ان انا ما اكسرش تاني وعمال يلعب وهو فاكر نفسه هيكسبني. المره اللي فاتت خليته يدفع الحساب بتاع الكافيه كله، المره دي انا هندمه ان هو نزلني ويتحداني تاني. على فكره الفيديو بتاع المره اللي فاتت جاب 100 مليون مشاهده. تعالوا. دوري ولا دورك انت؟ ايه ده كل دورك. ده بتلعب 1 2. يا ابني انا في كسره واحده مدخل 3 كور. وسع بس كده. على فكره انت بتخم، انت استغلت ان انا بتكلم مع الناس يا عم مش انت جيت؟ الحمد لله على السلامه. 1 2 3 4 5 6 7 انت مسبعني. بص بقى، بص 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 بتعمل ايه؟ بظهرك. بص بتعمل ايه؟ طب انت فاكر نفسك هتكسب؟ ما يا فيهاش. ابني انا جاي عشان اتحداك النهارده مش عشان حاجه تاني. تتحداني عشان انا الشاب اللي في خيالك. انت فاكر انت معاك كوره، انت فاكر بص نفسك انا اجيب لك ايه هتكسب؟ النهارده؟ جاوبتي واتمرن كذا مره طب العب. مش هتجيبها اصلا، ما فيهاش خلاص هاخد فري. بص بقى وعلى الهادي. اوه ما فيهاش. تعالى بقى بص بقى. يا اسطى انت على طول الحظ جاي معاك ليه ما اعرفش. استنى كده ده طب اقول لك على حاجه. بص انا كده كده واثق في هي كوره واحده. انا هدخل كل الكور ايوه باستيكه واحده. ده اللي هو ازاي؟ اتفرج. وريني. هي كانت مره وعدت. كل الكور. ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده؟ طب ماشي، انت كده فاضل لك اصلا البلاك بس. البلاك اهو، وانت اصلا خسرت عشان قلت لي كله باستيكه واحده. بالنسبه للي حصل ده عادي يعني، انت وافد على انت قلت البلاك. لي اصلا باستيكه واحده. طب انا هلعب لك الاستيكه دي، امسك كده. ما انا لو دخلت البلاك هبقى خسرت. اللي هو امسك ازاي ده امسك بقى؟ بس امسك. بص كده. البلاك لاست. ايه ده يا اسطى؟ انت مش واخد دين عفريتك معانا ليه يا كان اسطى؟ فين يا عم؟ يا اسطى انا كل لما اتحداك يا اسطى تقوم مخسرني. مخسرك في ايه يا عم؟ انت مش هتحداني. ايه طبعا بطل فاكر نفسك بقى ان انت بلياردو عشان تاني تقول لك طيب. كوره هتكسبني؟ انسى. صعب يا اسطى ما ده مش اسلوب يا اسطى. ليه مش اسلوب؟ ليه؟ خد بس راح فين؟ طب بس ابعد قول لي يا يا عم، عم. ابعد يا عم، ابعد يا عم، ابعد يا عم. ليه خد بس يا اسطى. انت ما مش يا اسطى أنا كل هتحداني. لما اتحداك اخسر، كل لما اتحداك اخسر ومتدرب وجايب جوينت. ده مش شغال ده ولا ايه طيب؟ هتروح رجعه بقى. ايه اللي روح بقى رجعه يا اسطى؟ مش كل يا باشا مره انا كده. عفاريتي. ودفعتوني المره اللي فاتت الحساب والمره دي عايز تدفعني تاني. في ايه يا اسطى؟ عفريتك جاي عليا بخساره. ليه مش انت سهل؟ هتبطلنا نلعب بلياردو تاني على فكره. ليه؟ ما ايوه، ما انا فعلا مش هخليك تلعب تاني، انت مش اتحديتك. بس مش كده يا اسطى. خلاص يا اسطى انت يعني قلت لا لي- كسر نافع ولا انت ده مش- نافع. انت مش منزلني من البيت عشان خاطر تتحداني انت شايف ان انت عملت ده حاجه طبيعيه؟ وجوانتي وبتاع. انا مفيش حد يعرف يكسبني في العالم. محدش يلعب معاه يا جدعان. لما تشوفوه ابعدوا عنه، اعتبروه بيكهرب وابعدوا عنه. عشان ده بجد غريب. هو نزل من فوق ما اعرفش ده ايه، كان مع مين ولا بيلعب فين، ده انا ما اعرفش. الفيديو بقى لو عجبكم ما تنسوش بقى تعملوا لايك وشير والحاجات الحلوه دي. تابعوني اهم حاجه على البيدج بتاعتي عشان بينزل عليها حاجات قويه جدا وحاجات مجنونه زي ما انتم شايفين. استنونا فيديوهات جايه اقوى هجننكم زي ما جننتوا كده. يلا شكرا، بحبكم. سلام. ابعد يا اسطى. ابعد يا اسطى. طب تعالى ابعد. طب تعالى نجيب الحساب. يا عم اقعد بقى بلا حساب التاني. هنجيب لا ما النهارده دفعك ثمن البلياردو بس. خلاص انا مش هعرفك تاني اصلا، مش هحدك تاني. انت خلصت معاك النهارده.